مساكم الله بالخير. طبعا اليوم بنتكلم عن لكسس 430 شيء جديد حلو، اللي هو صوت هذا يوم تسكر الباب تبطل فيه صوت توت توت توت، هذا الصوت. فاللي حاب يسكر الصوت او يزيد الصوت او يقصر الصوت فيقدر. الحين برايكم الفص. طبعا نجرب الصوت. شوفوا الصوت، صوت السيارة موجود، انت تسكر السيارة. حلو. الحين بنشوف كيف نزيد ونقصر الصوت او ما نبغى الصوت. في بعض الناس ما يبون الصوت، يعني يبون يسكرونه خلاص ما نبغى. حلو. تشوفون هالفص هذا؟ حلو، هذا هو الفص. تزيد الصوت كيف تلفه. حلو، هني سكرنا الصوت خلاص. اول ما تسمع الطقة هني سكرت الصوت خلاص مرة. اما تبى تزيده وتقصره تدوره لين اخر شيء. هني الصوت فل. الحين بنسكر الصوت، بنشوف اذا شغال ولا لا. سكرنا الصوت، يلا نجرب الحين. شوفوا الصوت راح، الصوت مش موجود. فهذا حق اللي يحب انه يسكر الصوت او منزعج من الصوت او ما يحب الصوت. انا عن نفسي احب الصوت فبفتشه. فاول ما نرده، حلو، ردينا الفص وبنشوف الحين. طبعا رجع الصوت وبس. شيء سهل وجميل وعادي. والسلام عليكم.